مازال شوية. لا لا خويا والله. شكرا شكرا شكرا. شرفتي الجزائر، شكرا، شرفتي الوطن العربي، ولكن ما يعجز اللسان عن التعبير عن الفرحة اللي راها يقولوها بكل. وكذلك سيدي الوالي، حقيقة الإنجاز هو الواحد وحده الذي يصنعه الأبطال، وهو ما تحقق في البطل التي هو بها سيد محمد شاوة هنا بفئة رفقة الأولمبي الذي يحضر هنا لفئة في هذه الأجواء. قلت مع والله ممكن ننتظر كم الشعب هذا راح يخرج. كل العائلات خرجوا اليوم في ولاية تيارت، ولايتي اللي نحبها وطلع راسي وكبرت منها. الحمد لله الحمد لله، راني فرحانة بزاف وفرحانه بالشعب التيارتي. وان شاء الله المزيد ان شاء الله. ان شاء الله اكيد راح نفرحوهم ونزيدوا نفرحوهم. Allez, شعوة، allez, شعوة، allez, شعوة، allez, شعوة.